حكاية تأسيس النادي الأهلي كانت عبارة عن نادي طلبة المدارس العليا، وهو نادي وطني تم تأسيسه عام 1905 بغرض توحيد المثقفين من شباب مصر المقاوم للاحتلال البريطاني، حتى اقترح الحقوقي عمر لطفي إنشاء نادي رياضي موازي على مجموعة من كبار الشخصيات في مصر، على رأسهم صديقه الزعيم مصطفى كامل. اسم الأهلي تم اختيار اسم الأهلي لما تحويه الكلمة من صفة الوطنية ومن ترجمة لكلمة ناشونال أي القومية. أول رئيس وأول اجتماع تنازل عمر لطفي عن شرف المنصب التاريخي لرئيس النادي الأهلي الأول لصالح الإنجليزي ميتشل أنس، الذي كان مستشارا بوزارة المالية في ذلك الوقت، وذلك لتيسير عملية الدعم المالي للنادي. عقد أول اجتماع لمجلس إدارة النادي الأهلي في 24 من أبريل 1907 اسم جديد ورئيس جديد. قررت بعد ذلك الجمعية العمومية للنادي، التي كان رئيسها الأول شرفيا هو الزعيم سعد زغلول بصفته وزير المعارف في ذلك الوقت، اختيار اسم النادي الأهلي للرياضة البدنية بدلا من الألعاب الرياضية، بناء على اقتراح من المؤرخ المصري أمين سامي، وكان ذلك في فبراير 1908. تنحى ميتشل أنس عن منصب رئيس النادي، وتم تعيين عزيز عزت رئيسا للنادي الأهلي، ليصبح بذلك أول رئيس مصري لمجلس إدارة النادي الأهلي. أول فريق كرة قدم جاءت اللحظة التاريخية عندما تأسس أول فريق كرة قدم رسمي يمثل النادي الأهلي في عام 1911، وضم الفريق لاعبي المدارس الابتدائية والثانوية الذين كانوا يلعبون الكرة في الحوش الترابي الذي أنشئ عام 1909 في أرض النادي. أول قائد للفريق كان أحمد فؤاد أنور، أول كابتن في تاريخ الأهلي. وصمم محمد شريف صبري عضو النادي وخالد الملك فاروق أول شعار للأهلي، وكان عبارة عن شكل أبيض مرسوم عليه تاج الملك المصري في الطرف الأعلى، وهو يرمز للحكم الملكي بمصر في ذلك الوقت، وفي الأسفل كتب النادي الأهلي. ثم في الوسط كان يوجد النسر، عضوية كوكب الشرق. في عام 1916 تم فتح باب عضوية النادي الأهلي للسيدات لأول مرة، وكانت سيد الغناء العربي أم كلثوم على رأس من تقدمن للعضوية بصفتها أهلوية أصيلة ساهمت في إحياء حفلات النادي الأهلي سنويا. دور الأهلي في تمصير الكرة والفوز بأول قمة، في بادرة تهدف لإظهار قوة الأندية المصرية أمام فرق الحلفاء العسكرية التي أسستها بريطانيا في مصر. وافق النادي الأهلي التعاون مع نادي المختلط الزمالك حاليا، والذي كان تحت سيطرة الأجانب في ذلك الوقت، من خلال إقامة مباراة على أرض كل فريق تنافس فيها قطبي الكرة المصرية لأول مرة. وكانت المباراة الأولى في يوم 9 من فبراير عام 1917 على ملعب الزمالك، وفاز الأهلي 1-0 بهدف سجله عبد الحميد محرم، ليسجل اسمه في تاريخ سجلات الكرة المصرية كأول هداف للقمة. وأقيمت مباراة عودة في مارس وفاز الزمالك بنفس النتيجة. وفي عام 1948 إلى 1949 أول موسم تقام فيه مسابقة الدوري الذي توج به المارد الأحمر، ونجح أيضا في الفوز بلقب كأس مصر على حساب الزمالك في الوقت الإضافي 3-1، وكان اسمه فاروق. ولازال الأهلي يقدم المزيد من العطاء حتى الآن. المصدر اليوم السابع.